الخير البنات، لاباس عليكم؟ كيف دايرين؟ توحشتكم ما تخيلوش قداش لا خطيكم عليا. شكرا على الميساجات ديالكم، شكرا على التعاليق ديالكم. حتى انا راكم في بالي، وحتى انا توحشتكم، وحتى انا ما كرهتش نهضر معاكم، ودائما كنقولها لكم كل دائما كنقول لكم صباح الخير حيت دابا الصباح. يلا عاد شويه باش فقت غادي نمشيو ان شاء الله نوجدوا بعضياتنا الفطور، وغادي نوجدوا حتى الغدا ان شاء الله. هذا النهار غادي نمشيو للبحر. دونك فيديو جديد وفلوق جديد. غادي نديكم معايا، غادي تشوفوا اي حاجه درتها. صافي المهم غادي نهبط دابا نوجد الفطور، وغادي نحاول انني ندير حرشه راكم كتعرفوها. صافي وليتو دابا كتعرفوني داكشي اللي كندير. وغادي نقدر ندير بانكيك ولا شي حاجه معاها الفطور. والا درتهم غادي نقول لكم غير شنو غادي ندير فيهم. ما غاديش نقول لكم ما غاديش نوريكم الطريقه حيت هما ديجا عندي في القناه. صافي هذا ما كان مهم. هانتوما غادي تدوزوا معايا هذا النهار، خليكم معايا. هي اول حاجه مشيت صوبتها هو انني درت الحرشه. بالنسبه للحرشه ديجا عندي في القناه، غنخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف الا بغيتو تمشيو تشوفوها. كنديرها هي الاولى باش هكذا طيب لي. وبالنسبه درت حتى البانكيك هاد الصباح لي نايت ما نقولش شنو ندير، يعني هادو هما اللي جاوني ساهلين. بالنسبه للبانكيك درت فيهم جوج بيضات. درت واحد فانيا، واحد خماره، واحد خنيشه ديال ساشيه ديال الكاكاو. تقريبا جوج كيسان ديال العنبه ديال الفورس، نص كاس ديال الزيت، جوج معالق كبار ديال سنيده. صافي وخلطتهم. وكاس ديال الحليب ما عامرش حتى هو ديال القياس كامل اللي قلتو ديال العنبه. صافي وخلطتهم مزيان مزيان مزيان. ومن بعد بقيت هكا كنهز غير بالمعلقه، كنعمر هذيك المعلقه تكون كبيره باش كيجيوني هكا صغيورين، المهم كتيكيتين. هادشي اللي درت لهم. اون فوا كنحطها كان غير كنبقى نشوف داك الثقوب فيها، اولا غير باش عاد غيتكونوا. كنقلبها باش ما تحرقليش حيت هما دغيا تيتحرقوا. بغيتو ديروا نكهات اخرى ديروا بامكانكم ديروا لي زيست ديال الليمون. حتى هما كيجيو زوينين. يمكن لكم ديروهم عاديين، انا عاديين ما كيعجبونيش بزاف. خص ضروري يكون هكا فيهم شي نكهه باش كيجيو هكا مختلفين على المسكوته العاديه اللي زعما حنا كناخذوها. بالنسبه للزواق بامكانكم تذوقوها باش تعجبك. بامكانكم ديروا لها نوتيلا، اولا بامكانكم ديروا لها الكونفيتور ديال الفريز اولا العسل. بالنسبه لي فروي يمكن لكم ديروا لها الفريز ولا البنان. يمكن لكم ديروا لها كونفيتور عادي ديال المشماش وتذوقوا من الفوق بالكاوكاو ولا باللوز مهرمش. المهم عندكم بزاف ديال الاختيارات. انا بالنسبه غنحطهم عاديين، ما غنذوقهم حتى شي حاجه. في نفس الوقت قبل ما نفطر هنايا نصبت انا ولوسي الدجاج تعاوننا عليه. هي نقات لي البصله، انا قبطها دغيا دغيا في داك الطحانه، طحنتها. صافي والدجاج حطيته هكا، درت شويه ديال الابزار، شويه ديال السكينجبير، شويه ديال الملحه، شويه ديال الخرقوم واكيد الثومه. صافي شدينا عليه باش جا هو هذاك. مور ما فطرنا لقيناه واجد. ارحمي يا راحت العقل ترحمي، من شفات طال السقامي. كيف نبقى حيور وانتي مسلية رفيا الغزال فاطمة. ارحمي يا راحت العقل ترحمي، من شفات طال السقامي. كيف نبقى حيور وانتي مسلية رفيا. هنايا من بعد ما سالينا الفطور ديالنا وداك الشيء، طلعت عاد نجمع بيت النعاس ديالي. المهم خليته كيتسوى على خاطر خاطرو. عاد طلعت نجمعو. بالنسبه للجميع اللي جمعتو حاجه عاديه، يعني ماشي مسحتو ولا سيختو ولا شي حاجه، غير هكذا نفضتو
وصافي جبدت هذاك اللي صار ديال تما وقادت الخيط ديالو وصافي. وبالنسبه غادي تشوفوا هذيك الخاميه كتمشي وتجي، حيت الجو شي شويه مبرد هذا النهار وكاين الريح. واصلا الجو هنا في سلوى دائما كنقول لكم كاين الريح، يعني بعض المرات قليل فاش كيكون الجو سخون وما كايناش الشمس، وما كاينش الريح. اما الاغلبيه كاين الجو، يعني الريح ومهم الهواء اللهم لك الحمد مبردين شي شويه. دونك هاد النهار واخا الجو هكا ضروري ما نمشيو للبحر، لان الدراري الصغار راكم عارفين كيبغيو البحر وكيبغيو يخرجوا هادي باش ما يقنطوش. صافي هكا كي قلت لكم، كخصنا ضروري نمشيو هاد النهار. صافي هنايا كي قلت لكم جمعت هكا الدنيا وقدرت هاد الشي فيها. وغير شطبت دوزت غير شي طبع على بيت النعاس وعلى الدار هكا وصافي، يعني ما درتش شي شغال اللي مجهد. من بعد طلعت لهنا للسطح اللي كنت ديجا نشرت هذا الشيء كيف فقت، لان كنت الماكينه صبنت، طلقتها في الليل. صافي زولت هذا الشيء وزعما نشرته في الصباح ومن بعد هنايا زولته. وغادي نهبطوا. بالنسبه الكراسي ضروري نصبنو حيت كنت محتاجه الفوطات ديال البحر بالاخص. على داك الشيء دوزت هاد الصبينه هذه في الليل. دونك صافي اصلا زولتها ليا لان اصلا التصبين دغيا دغيا كيتجمع راكم عارفين. من بعد هبطت للسفلي، غير نفضت هكا القيمطات وجبدتهم، يعني التخمال ديال يوميا وصافي. غير جبدتهم كي قلت لكم وصافي قادت الخديديات. وبالنسبه للوستي هنايا راه كانت ديجا كتغسل الواني ديال الفطور. ولوستي الاخرى والله ما عرفت شنو كانت كدير، المهم وقيلا كانت كتجمع الحوايج ديال البحر، لان راجي غيخرج من الخدمه وكان خاصنا نمشيو منين يجي لقانا هكذا واجدين يعني. دونك جوج خاص يكون كلشي واجد باش يبقى لنا هكذا الوقت، خصوصا تقريبا ما بين سلوان وما بين القريه ديال اركمان البحري اللي كنمشيو له تقريبا واحد ثلث ساعه، وملي كتكون الطريق عامره كنديروا حتى نص ساعه، لان هذيك الطريق ديال السعيديه هي اللي كاينه وكيكونوا كتكون الطريق هكا عامره ما بين الماشي واللي جاي وهادي. وداكشي علاش يعني كان خاصو يجي لقانا واجي، ماشي اننا عاد نجلسو وناكلو في الدار ويعني ما نساليو حتى للربعة الغدا وعاد نوضو نمشيو. والجو اصلا هاد النهار ما كانش مشمش بزاف. بالنسبه للماكله اللي درت فانني درت كي قلت لكم الدجاج مقلي بالضميره هو اللي درناه، وهنايا كان حتى هو طاب. المهم سالينا شغلنا بكري وعاد جلسنا كنجمعوا ونهضروا على ما جا الوقت ديال راجلي الخروج ديالو ديال الخدمه. صافي هادشي ما كاين. المهم هانتوما غادي تتبعوا معايا التتمه ديال النهار. دونك هنايا غادي ندير الزيت ديال الكوكو للشعر ديالي، لان غادي نمشي للبحر. وزيت ديال الكوكو اصلا كتوافق لي الزغبه ديال الشعر ديالي، كدعنوا لي ما كيبقاش مشوك. دونك قبل ما كندخل البحر ضروري ما ندير الزيت لشعري، خصوصا كنديرها لان من الاحسن دهني شعرك بالزيت باش تحميه من الماء ديال البحر، حيت هو فيه الملحه، والملحه كتدمر الشعر. وماشي غير البحر، حتى بالنسبه للبنات اللي كيمشيو لا بيسين، حيت فيه ماده ديال الكلور، وتا الكلور كيخرج على الزغبه ديال الشعر. دونك كاين بزاف ديال الحلول باش تحافظي على شعرك، وغير بطريقه طبيعيه، زعما ماشي ضروري انك ديري لي برودوي وهادي عاد زعما باش تقولي راه 100% دابا راني حاولت انني نحمي شعري. ولكن كاين طرق طبيعيه وسهله، وكيكونوا عندنا زيوت في الدار كي بحال الدهني بزيت ديال الكوكو دابا كلشي ولا عنده زيت ديال الكوكو كتواجد. زيت ديال الجوجوبا حتى هي غزاله للزغبه ديال الشعر. والالوفيرا، الالوفيرا حاولي انك تغرسيها في دارك. انا راني كنحاول انني نديرها لانها غزاله وكتصلح في جميع الوصفات الطبيعيه. اولا ديري حتى زيت ديال الزيتون، واخا زيت الزيتون فيه شي شويه ديال الريحه، على داكشي ما قلتوش هو الاولاني. هاد الزيوت هادو ماشي بالتاكيد غادي يحميو لك شعرك 100%، ولكن بعدا او موا غادي يخليو له واحد الطبقه غتكون عازله اللي غادي تحمي شعرك من الجفاف. هادشي نقدر نقول لك. بالنسبه للزغبه ديال شعرك ما تخرجيش عليها بالماء ديال البحر، لان فيه الملحه. وكنلاحظوا حنا غير ملي كنكونوا في المدينه اللي فيها البحر، الشعر ديالنا كيتشوك بداك الميديتي.
حنان. باي باي. صافي هنايا دخلت لوستي الاولى مع راجلي باش هكا يضربوا دويره في البحر. ناريه البنات الموت ديال الضحك لان طيحه جوج ديال المرات، وهو كيقول لك لا ماشي مني انا، هي اللي كتثقل عليا، وهي عاوتاني كتقول له لا منك انت. ومهم متنا بالضحك هاد النهار. هادشي اللي كاين. المهم مشى، ما كانش كيجري بهم بزاف، كان كيمشي غير بشويه وصافي. لانها فريمون ملي كتدخل لداخل كتحس بواحد الشعور ديال الخوف. كتقول غادي نمشي وغادي نسوق وغادي نلعب، ومن بعد كيجيك واحد الشعور، خصوصا ملي كتوصل داك الحد فين دايرين داك الكويرات الصفر. صافي كتبقى كتقول ناري، وكتلقى راسك بوحديتك تما، يعني ما قدامكش الناس، كتبقى تشوف بعيد عليك الشط ديال البحر، كتبقى تقول وي وي. صافي هذا ما كاين. المهم غادي يتقلبوا واحد وقلبه هنايا مساكن، وغادي يوليو يعاودوا ينوضوا، وغايوليو يعاودوا يضربوا واحد الدويره، عاوتاني غادي يولي يقلبها قلبه واحده اخرى. المهم الحمد لله اللي كانت لابسه الجيلي، حيت هي نورمالمون ما كتغرقش لدار. هنايا فين طاحوا نورمالمون ما كتغرقش هي لداخل. على داكشي لبسات الجيلي. اما بالنسبه لوستي الثانيه، هذيك ديجا كتعرف تعوم، دونك ما لبسات لا جيلي لا حتى شي حاجه، ولكن مسكينه حتى هي طيحه، دونك ديفو منه. صافي هذا ما كان. المهم ضحكنا، دوزنا واحد النهار مزيون. واخا ما جلسناش بزاف، يعني تقريبا وصلنا للبحر حتى جويه داك 4 ديال العشيه. صافي ورجعنا هكا منين دارت كنظن 7 ديال العشيه، مع وقع لنا المشكل ديال بنت لوسي حتى هي تلفات. ايوا تقلب لنا الراس ديالنا والله، زعما هاد الدراري الصغار الحظيه معاهم. صافي عاوتاني هنايا دخلت لوستي حتى هي الثانيه، ولكن كان كيسوق غير بشويه لان خاف لي يمشي يطيحها، ورغم ذلك حتى هي مسكينه طيحها. ومسكينه خرجت عمان، قالت له صافي ما عندي ما ندير بهاد شي جيت سكي، قالت له صافي صغير خليني نخرج عمان، وخرجت عمان. دونك صافي هادشي اللي كاين. هو غادي غير بشويه. هي كتعرف تعوم.
البنات، عاد غادي تشوفوني دابا عاد غنهضر معاكم. عرفتي دازت علينا عاوتاني واحد الخلعه هاد النهار. داك النهار كانت نوبة بنتي اللي كانت تلفات، ودابا بنت لوسي هي اللي تلفات. اش غادي نقول لكم، الخلعه عاوتاني، وحتى هي ما كتعوم حتى شي حاجه قدامنا ومشات. كانت قدامنا وكتموت بالبرد دايره عليها الفوطه، ما عرف كي دارت، حطات الفوطه ومشات. بقينا عاوتاني كنقلبوا عليها انا وراجل لوسي، مشينا على اليمين وراجلي ولوسي مشاو على الشمال، والحمد لله اللي لقيناها جالسه في حدا البحر هكا في الشط خدامه كتبكي وكتسنى اللي يجي موراها. ولقينا واحد جوج ديال لي ميترناجور حتى هما تيقلبوا على واحد البنيته حيت فاش شوفها كتبكي وخديناها قالوا لنا واش بنتكم؟ قلنا له جا قالنا راه واحد البنت، واحد الراجل كيقلب على بنته. دونك الدراري الصغار كيبقاو يلعبوا كيمشيو كيسيحوا، والوالدين مساكن الله يسمح لنا منهم كيبقاو هكا يقلبوا، القلب كيبغي يطير من بلاصتو. والحمد لله اللي خرجت هكا وصافي. كي كنقولوا قضاء وفيه اللطف، الحمد لله اللي كتخرج هكا وصافي. اما الصراحه الدراري الصغار خصهم الحظيه، خصك دير لهم المينوط وتجلسهم قدامكم وحق الله. كيمشيو وحنا واخا نعياو نحضيو الدراري كيسيحوا. صافي هادشي اللي كاين. كنشوف جيت سكيات كيلعبوا. صافي هذا ما كان. المهم يلاه شويه باش تغدينا وهما تبحروا راهم كيعوموا. انا ما عمتش هذا النهار، يمكن بلاتي عاد ندخل نعوم. صافي هذا ما كان. كوكو البنات، انا دابا عاد غادي نبان لكم. يلا عاد جيت من البحر. المهم راكم عارفين الدوش وتوجات ديال العشاء وهادي داكشي علاش ما بنتش لكم، ما صورتكمش هذوك المراحل. دونك دابا غادي نوريكم واحد الوصفه اللي كدار من بعد من البحر. لان ملي كنمشيو للبحر عارفين اوبليجي ما غادي الشمس غادي تعرض للبشره ديالنا وغادي تحمر اولا غادي نتحرقوا، كنبقاو كنحسوا بكتافنا كيضرونا اولا وجهنا ولا. دونك دابا غادي ناخذ هنايا هذه كتبرد هذاك الحروقيه. غناخذ الخيار. انا ديجا هنايا راني حكيته وخديت غير الماء ديالو، عرفتوا واش غادي يبان لكم. المهم خديت غير الماء ديالو ما غاديش يبان. ها هو خديت حكيته من بعد قبضته وعصرته، ولا ديروه في داك لي با ديال لي باموس وهو غير باليد غير تقطو هكا وتعصروا غيهبط داك الماء ديالو. وغادي نخلطو مع واحد شويه ديال الماء ورد، تقريبا واحد المعلقه صغيره. يعني عندي هنايا معلقه صغيره تكون ديال الماء ديال الخيار مع معلقه صغيره ديال الماء ورد. صافي غادي ناخذ هذا واحد الكوطون هكا ديسك وغادي نديرو فيه صافي. وغادي نبقى ها هو الشي كيفزك. عرفتي الريحه بحال هذاك الخيار ملي كنحكوه نديرو فيه شويه ديال الزعتر وما زهر وناكلوه هكاك الريحه. صافي وغادي نبقى كندير على هذه الطريقه هذه ونخليه في وجهي. بالنسبه اللي عنده هذاك الماسك اللي كيدار على الوجه مزيان له يدير يغطسو فيه ويحطو، فهمتي بحال هكا يحطو صافي. وهذا كيهدن داك الحروق اللي تكون ديجا خديناها من لا بيسين اولا البحر ولا اولا تاخذوا البطاطا حتى هي تاخذوا الماء ديالها وديروه، ولا تاخذوا جيل الالو فيرا حتى هو ديروه. غير هكا تابليكيوه على وجهكم وصافي. تاخذوا الماء ديال البابونج حتى هو كيبرد. مهم كاينين بزاف ديال هادشي. يمكن لكم تاخذوا الحليب اولا لا كريم فريش. هادو كاملين كيبردوا البشره وما كيهيجوهاش، ما كتخليهاش هكا حمراء وكضركم.
على هاد الطريقه هذه وخليه. اصلا الخيار فيه بزاف ديال لي فيتامين وفيه الالياف المهم بزاف ديال الحاجات، يعني راه مزيان للبشره. سواء كنتو ديجا مشيتو للبحر او لا تعرضتوا زعما للشمس ولا غير بغيتو ديروه، يمكن لكم ديروه لان كتاخذوا لي فيتامين اللي فيه وصافي. دونك صافي هادشي اللي غادي نخليه هكا مده واحد تقريبا ديال ربع ساعه. من بعد عاد نمشي نغسل وجهي. قديتي تخليه ما تغسليش وجهك وتخليه، خليه، لانه هو اصلا غير الماء، يعني ماشي غيبقى لك شي حاجه، غير هو تبقى لك هكا واحد شويه ديال الريحه ديال الخيار، وريحته ماشي زعما خايبه. صافي هكا غنكون وصلت للتالي ديال لا فيديو. نتمنى هذا الفيديو ديال هذا النهار يكون عجبكم. تهلاو في راسكم، تنتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجايه.